سيدة نساء العالمين. سيدة نساء العالمين. وأشهد أن عليا وأشهد أمير المؤمنين أمير المؤمنين حجة الله حجة الله وخليفة الله وخليفة الله وخليفة رسوله وخليفة رسوله بلا فصل له وإمام الهدى. وإمام الهدى. وأشهد أن الحسن والحسين وأشهد أن حسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة سيد أهل الجنة وإمامي الهدى. وإمام الهدى. وأشهد